صاحبي الله يبارك ما شاء الله. هذوك من حسيف دولة، هذوك من حسيف دولة، هذوك عم تقول لك هذوك من حسيف دولة. قال لك المتابعة و100 ناقة، وقال لي غادي نسلك كيلو تاع ذهب موارد. هذو ما يتجوج بالذهب بالخاتم ولا حاجة. ارتب عصتو كاع ارتب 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 ما كاش ارتب تشرت. كيفاه حمزة بغينا نكسبوهم هذو غادو اللي يجي تاعموك غادو يقول لهم صديقي عنده جولة ويجي يرسلوا لك غير بال 200 ناقة 40 ناقة. يا بصح هادو بدراهمهم هادو قباح. حمزة فواياج السلام عليكم. ما كاش من هنا وما كاش. جيت طلع هادو برسلوا لي بصح اما كي قلت لها انت فاميليا تاع رياض محرز. ويدخلهم تاع باسل ومغوار وانت يا بجح وكيف وانت تقاتل رجالا بلا سلاح. شاش نديرو حمزة يبدا يحكي لنا ولا نحكي؟ ما عندنا ميدو ميدو اخي العزيز ما تكسرش راسك خويا. شوف انا ما نطلع ال niveau للناس ولا كيما داك السيد اللي خسر زعما ما نهضر عليه ما والو. كاينه حاجة bloquer وحاجه اسمها ستيلو، راكم فاهمين ولا نتوما؟ كيما انسان كيكون يقول كلام يعني غير لائق كاع كيما راكم سينيالوه صاي يتسينيالو السلام عليكم، هذاك حلها جديد. واحد قال لك تيم ديزاد قال لك الوالدة راهي كل يوم تدعي لك خويا. الله يطول في عمرها ان شاء الله، الله يعطيها صحتها ان شاء الله، الله يعطيها ما تتمنى ان شاء الله. بارك الله فيك. رجال حياي مسيري مشرق دول الزوج ونص. هذه مشير قدار قدار. الشعب راه يقارع بوحباك اوس حبيبي. دروك يكملكم نبيل صاحبي، دروك دبر راسو. هي تجي الروح على بالك تكون تهضر ها كي تفكر صح. اليوم راه عيان، اليوم راه لا راني عيان خاوتي، توحشتهم برك، جيت نشوفهم برك. والله ما توحشتكم، جيت نشوف خاوتي وخلاص. طلعت شو من عندك؟ طلع فماك شو ما نشوف. على كل حال غدوه ان شاء الله كي تحل حمزة غادي كاع يجوا عندك بقوة ان شاء الله. ان شاء الله وان شاء الله. والله ما نقدر نطلع وداني نخلص، انا بغيت ندير live في بلاصتي هذه تاع نوض نروح للطاقة نص الليل اللي كاع مش حالها، ما عنديش زهر بال connexion انا كاع. دير بوي قيس، دير ديك، دير اسافر قيس، دير لايكا قيس، دير تشري قيس، كاع درتهم. Salut. Coucou. السلام عليكم. Salut, ça va? Ça va et vous? Non mais Ça va et toi? Ça va. طلعت المحرمة تاعها شيخ. ها؟ نجبدهم. Non, j'ai dit on va jouer. الفم تاع كوشة. السلام عليكم. عليكم السلام mon frère, ça va, tu vas bien? سلام. Je sais pas trop parler arabe, mais vas-y. شنو نديروا دار برانيه ولا نلعبوا لهم ونقلوهم ونروحوا؟ انا نفهم العربية. هذه يلا ما بعد الحية لا واش داير نلعبوا لهم الحكم. ونقلوهم هذا من ونروحوا؟ دروك لا داير الحكم. اه نلعبوا OK. اه رب جبدها. راح فمك بسرعة خلينا مني. هاي لحقاتك. الحرم تاعها. بس. أبني يقول بين نرقد ساي كرهت ولا بكره السيرة يدور السيرة كيما البريونة. والله غير سعدي اللي يجيب محرمها معها سلم السومة والله لا عندك الصح. امين السلام عليكم. اي نتكسل اي خوتي غدوه ان شاء الله نفتحوا compte جديد والله غدوه نجمعوا على البكري اللي من ال week على البكري ساي اي غدوه تلقى والله العظيم ماني قسما بالله قسما بالله. هلا سعيد. السلام عليكم. الاخر تنحي الحجامه تنحي ثاني 6. هلا سعيد. هاي كاع في حمزه. لاباس سعيد كيراك لاباس سعيد؟ سلام صاحبي. ابراهيم. والله كيراك لاباس؟ صبر خويا. bien sûr. هاي كبسوا لي كب وهذا اللي عندي بعث نلعب لنا الجوله ولا ونروح براكه. نرقد. نلعب الجوله ونروح نرقد. تامر. السلام عليكم لا خوتي. والله bien الحمد لله خويا العزيز. هاي كبسوا لي كيب. ال week-end اليوم ما نشوف الحد. هيك ياكم قاعدين برك. غادي مش راه live même حمزه غادي يجبدها. ونكملوا ذي الجوله ونروح نرقد خاوتي وغدوه ان شاء الله نديروا live. والله ما غيش بغيت نشوف خاوتي وخلاص. كي راك حمزه توحشتك. الله يسلمك ويوحشك الخير سعيد وصاحبي. ربي يحفظك خويا العزيز. والله العظيم ما راني مليح قسما بالله ما راني قادر. حياتك على بالي. أقرب المعبود والله ما تربحية. قول قول الشيخ. مزدرت عيشي مغبونة حياتك. ايوه يا ويلي قلت لك مانيش وحيا. مت عليك مرجع. هذه دعوة مظلوم خليها لك. هذه دعوة مظلوم خليها لك. اللي متجرح من فمي اللي متجرح من فمي راني خلص راني مجرح من فمي كما قلت لك الساعة ابريل. هذيك تاع الاخرى تاع اللي تشد الفم هذاك. فمي متى راه مجروح. والله راه عندي راني خلص. حمزه اللمبه ما درتهاش. سامبول سامبول ما بغاش تمشي يا شعلت حمراء ما يا وجه ولا application هي لا دوك نرسلها لك. هاك l'application. نرسلها لك. هاك هاك هاك. نرسلها لك. دير الشب يا بالك نجي. كيما ندير l'application كيما نديرها. والله غادي نشوف. وكيما نديرها l'application كيما نديرها. انستاليها وكي تانستاليها غادي كيما ندير l'application. هاي كيما تبغي دلع حمزه هاي l'application. ساعة هكذا surtout كي يطيح الليل كي يطيح الليل خاوج. هاي صباح بخير سعيد وتامر. اسمع. حمزة خويا. سعيد les hommes كاع نموت عليكم. غدوه ان شاء الله، غدوه. يا ربي يحفظك l'équipe، هاي تصبحوا بخير. هيا السلام عليكم، دمتم.